شباب نتيجة 2-2، عم بلش الماتش من اول وجديد مثل ما كنت عم بحكي بكل التفاصيل من الاول. ماشي، عم تلعبوا كثير منيح وانتم ابطال، وقلت لكم هالمباراه شو بدها؟ تركيز. بدها تركيز وبدنا fight، بدك تقاتل لتربح. ماشي شباب، سهلة، لعب انبسط كانك بالتمرين، بس بدي ركز كل واحد عنده position معين، شو واجباته وقتها تكون معه الطابة وشو عليه واجبات وقتها يخسر الطابة. واضح؟ مثل ما عم نلعب ورا، وقتها نطلع الطابة بتصير معنا، بنقدم جابر من ورا، كميل من قدام، وبر على اليمين. واضح؟ triangle، جابر كاشف الاثنين، بغطي cover على الميلتين. ماشي، نبيل هون عم يستلم ويحكي معهم، بدي شغل اكثر من الطراف، مش على طول على الطرف، بدي شباب 1 2. ليك طلع هون، لعب لك نبيل، لعبك through pass، ما شفتها through pass من هون. وينه كوجوكو واللي عم يلعبوا من هون؟ برم لي اياها على الجول، ملحم تك على البعيدة. لعب بقوة شباب، اخر هم النتيجة. انزل انبسط، ما بدي منك شيء، بس كل واحد يعمل اللي عليه.